مش عاوزه اغني، انا مش هغني بعد كده خالص. انا بياعه جاتو وهفضل طول عمري بياعه جاتو، مش عايزك توصلني. ما تخليش الراجل ده يعقدك، بيعي جاتو بيعي بطاطا، اعملي اي حاجه انت عايزاها بس غني. انا بشتغل عند الراجل ده وببيع له شرايط بيكسب منها ذهب، وعارف ان صوتي حلو وبرضه مش عايز يعمل لي كاسيت. ساهر ارجعه لك وانت فايته في اي وقت، سيبيه في مكتب الامن. مش هتبرد؟ بحب البرد وعندي مقاومه، في عز التلج باكل ايس كريم. عشان كده اسمك ايه؟ سيف. ايه؟ انتي كابوكي؟ آية صح؟ سيف صح؟ نور أبو الفضل. لسه بتبيع جاتوه؟ لا دلوقتي أبو جرار. أنا آسفة إني ما رجعتلكش الجاكيتة بتاعتك. مفيش مشكلة. يا ترى أنت فينا مفهوم؟ آية أنا معجب بيكي، أنا بصراحة بحبك. حاسة إني دايخة، هروح الحمام أغسل وشي. أجي أوصلك؟ توصلني إزاي وأنت ما بتشوفش؟ مش فاهم. بهزر، أنت لذيذ. بس عايزة أروح لوحدي، عن إذنك. الواد ده والواد ده بيحبوكي. مين دول؟ مش فاهم. نور وسيف. بيحبوني انا؟ اه بيحبوك انتي. غريبه، عمري ما حسيت بحاجه زي كده، مش هسمح لو حصل. انا بقولك بيحبوكي يبقى انا متاكد. هما الاتنين صحاب، صحيح في مشاكل بينهم لكن صحاب. دلوقتي ممكن يعملوا حاجات جميله وحلوه مع بعض. اوعي تكوني السبب في الفراق بينهم. انا اياكي والغرور، خلي روحك فيها ملامح من وشك، ملاك.